الطبيعة، ما أجمل الطبيعة وسحرها الخلاب، وخضرة بديعة في السهل والهضاب، والطير في الأعشاش تجدو على الأشجار، والنحل والفراش تقبل الأزهار، لكنما التلوث أرسى بها قلوعه، فلنتحد جميعا لنحمي الطبيعة. ما أعذب الهواء لصحة الأبدان إن لم نلوث طيبه بالغاز والدخان، وحبذا الشواطئ نقية الرمال تلمع كاللآلئ في الصبح والأصال، جوا بلا تلوث تطيب فيه البيئة، ننعم في ظلالها بالعيشة الهنيئة. عبد الله خمار أرسى بها أقام وثبتها الأصال.